السلام عليكم شباب، شلونكم؟ وياكم علاوي من قناة عراق جيمر. اليوم عندنا مقطع جديد. اليوم راح نقول لكم او راح نعلن عن الغاء البطولة في كلاش رويال. البطولة نشرت على مقطع، لغيناها لبعض الاسباب. طبعا بعض الاسباب منها بعض المشاكل صارت بالبطولة، وعدم حضور الجميع، ما حاضرين كلهم، او بهذه الاسباب. فشباب لا حد يستغرب اذا ما نشرنا على البطولة، لان لغيناها احنا اصلا لغيناها لان صارت مشاكل هواي، مو مشاكل هواي، مشكلة وحدة لكن مشكلة كبيرة صارت. طبعا مشكلة ناس اعترض على، مو ناس يعني هو شخص اعترض على القرعة، واحنا خلت ولي سالفة، صارت مشكلة وبين قوسين هاي. الشباب، لا تنسوا اللايك والسبسكرايب والكومنت. كان معكم علي احمد من قناة عراق جيمر، مع السلامة.